ايام خدمتنا انقضت، كل من يروح لداره، كل من يروح الداره، ووحشه درب قبرك يظل يبكي على زواره، يبكي على زواره. كل خادم يرد الهلا وبقلبه تلهب ناره، وبقلبه تلهب ناره، مشتاق يبقى لخدمتك بعين الدمع يتجارى، بعين الدمع يتجارى. حسين أربعينك نعمة لا تحرمنا منها، يا الخدمتك نموت لو نبتعد عنها، نموت لو نبتعد عنها، نبقى بس نحسب بالايام نخدم الزوار العام. حلفك العودة يا حسينك. شباب الاخير اسمع صوتكم، مودعينكم مودعين واجرين مودعينك العودة يا حسينك. حفظكم سيدنا، دعينا قدام الحسين ان شاء الله، ان شاء الله العودة. محلفين هذا اليوم برنامج طويل، فدوى اكون خادم الك، اعتذر من الاعادة، ابوس ايدك. يرزقنا يمك نبقى ونخدم الزوار محلفينا العودة.